أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤيك على إخوتك فيكيد لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله المولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.